واش عادي تعطي صاحبتك carte guichet تصرف منها؟ لا ما عاديش اخويا، تمشي تضرب لي حب وشبان صحابي تخليني لا دي لا حب ملوك ولا ما عرفت كي كيقولوا لي. عادي تعطيها، فين هو المشكل؟ واش طيب تمشي تكلط لك كلشي يا صاحبي مع شي هاكر ولا شي لعيبة وتخليك لا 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 على الدس وتزيد وتنكرك فين بغات تعدى صاحبي في ولا الدواء. كنتي كتبغي الدريه؟ وانت انا كنبغي امي يا صاحبي والله سبحانه وتعالى. صافي. صافي فقط اصاحبي. دابا تعطيها carte guichet ولا لا؟ ولا صاحبي non بالفرونسي ياك. و non ب l'anglais و non حتى واش السبب بالطاليانيه. اللي خلاك انك ما عطيتيش؟ وراه pas de confiance صاحبي، تما انا جيبي ما كنشيقش فيه، جيبي كيطيح ليا هاد البشر. اجي طير رزقك. عطيهاش دابا. وانت رزقي كنديرو في جيبي وما كيطيحوا ليا، هادي باش دريه ما كنلاقي انا الزنقة راه ما يمكنش. واش عادي تعطي صاحبتك carte guichet تصير منها؟ ما عنديش اخويا صاحبتي. علاش؟ هكاك. ولا كانت عندك؟ ما عمرها كانت عندي. لا ولا كانت عندك، لا كانت عندك. لا كانت عندي نعطيها. تعطيها هاني ماشي مشكل. هانية. ولا داتك الفلوس كاملين؟ ينعل بوها القلب. واش عادي تعطي صاحبتك carte guichet تصرف منه؟ لا والله لا داش، نعطيها للوالده اصاحبي. صاحبتي نقدر نعطيها الحب نعطيها الحنان، ولكن carte guichet تستاهل الوالدة هي الاولى. وهذه هي اللي كانت بنت الناس وظريفه. لا خويا ما نقدرش. وشنو هو لا السبب اللي داش. خلاك ما تعطيش؟ وامي احسن ليا منها اصاحبي. وهذه هي اللي كانت بنت الناس وبخير. لا والو والله ما ديها اخويا. متاكد؟ هادشي اللي ولا كنتي كتبغيها وكتبغيك؟ لا والو، ما بقاش صحابي يبغوا في هاد الوقت هذا. واش عادي تعطي صاحبتك carte guichet تصرف منه؟ نعطيها خويا carte guichet ونعطيها شهادة السكنة ونعطيها الورث اللي كان، نعطيها اللي كانت بنت الناس. اللي كانت بنت الناس؟ ولا ما كانتش بنت الناس؟ ما كانت بنت الناس نحرق ديال امك. ما عندك ما دير بها. ولو بعد حين منا لقدام ان شاء الله شحال قدنا. ولكن عادي تعطيها carte guichet واخا تكون ماشي ولا بنت الناس. carte guichet casquette نحيدها من راسي ونعطيها ليها. و carte guichet؟ كلشي. اي حاجة. كلشي. واش عادي تعطي صاحبتك carte guichet تصرف منه؟ انا ما نديرش carte guichet بعدا. علاش؟ ولا carte guichet انا ما كنتيقش ال carte guichet وهادشي ديال الابناك. نقدر ندير جليجه، لا قدرني الله ودرت الفلوس ندير جليجه faïence في الدار، هذيك هي اللي غندير فيها رزقي. واش عادي تعطي صاحبتك carte guichet تصرف منها؟ carte guichet؟ لا خو. علاش؟ لا خو، ما يمكنش ليا نعطي ال carte guichet للمراة، لحقاش هذيك امراة فهمت؟ المراة خاصها تبقى في الدار، ما خاصهاش اصلا تخرج، وما ما كايناش الثقة في صاحبتي فهمت؟ Carte guichet نقدر نعطيها انا للوالد والوالدة، هادو هما اللي نعدي فيهم الثقة في وشنو هو الدنيا. السبب اللي خلاك انها ما تعطيهاش؟ وراه هذيك راه انسانه تقدر تفارق معاه، تقدر يجي شي نهار ما غاديش تكمل معاك، تقدر شي سوق شي سوء تفاهم فهمتي، تقدر يجي شي نهار يجيب الله الفراق فهمتي. واش عادي تعطي صاحبتك carte guichet وتخرج فلوس من البنك؟ لا. علاش؟ ما كتعطي حتى حاجة. علاش؟ ونعود واحد معاها. يعني فين هو المشكل؟ لا لا ما كاينش، كاين المشكل. شنو هو السبب اللي خلاك انك ما تعطيهاش؟ ما حتى انا ما عنديش. شنو ما عندكش؟ ما عنديش هذيك carte guichet. وكاش عندك؟ ما نعطيهاش. وهذه اللي كنتي كتبغيها فين هو المشكل؟ لا. وشنو هو السبب اللي خلاك انك ما تعطيهاش؟ لا ما نعطيهاش. شنو هو السبب؟ قلنا السبب. وما عنديش وما نعطيهاش، انا ما عنديش. ياك؟ ما تعطيهاش؟ لا. متاكد؟ لا. واش عادي؟ اها. تعطي صاحبتك carte guichet تخرج فلوس من البنك؟ صاحبتي؟ هي انا نعطيها هي تخرج فلوس. Carte guichet باش تخرج فلوس من البنك وتصرف منها. ترى هي اللي خاصها تعطيني، انت اش غنعطيها؟ انا عاطي الله يهديك. هذه هي تعطيها، فين هو المشكل؟ لا لا ما عطيهاش، هي عادية ولكن تبقى عاود القضية فهمتي؟ هي خاصها فهمتي تعطيني، هي اللي خاصها تعطيني ماشي انا نعطيها. وين جات ال carte guichet تصرف منه وترد؟ ولا عطا الناس. ما تعطيهاش. والو. واش عادي تعطي صاحبتك carte guichet باش تخرج فلوس من البنك وتصرف منه؟ واش صاحب شي ولا ماشي؟ صاحبتك. لا لا يمكن. علاش؟ مازال نقدر نقول لك marché نعطيها 70%، نقدر نعطيها carte guichet، حيت هاد الوقت كاينه الثقة اخويا، انت عارف مواقع التواصل راك عارف شنو كيوقع وكذا. ما تعطيهاش؟ لا ما نعطيهاش، ما شنو هو نقدرش. السبب اللي خلاك ما تعطيهاش؟ اخويا الثقة ما كايناش هاد الوقيته هادي، مازال marché نقدر نقول لك دير فيها الثقة واحد 70%، اما وحده صاحبتك كتقدر تمشي وحده اليوم تقدر تجي وحده غدا، غدير الثقة وغتعطيها carte guichet ممنوع، ما يمكنش.